صباح الخير البنات، واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس عليكم. انا الحمد لله يا ربي. اليوم جيتكم رايحه ندير لي سوفلي للغدا ان شاء الله. قلت نشاركهم معكم. يعني عندي هنايا كاس تاع فرينه، مانيش راح ندير بزاف. يعني عندي كاس تاع فرينه، نفس الكاس بعد ندير به ماء ساخن، يكون ماء دافي يعني نفسه برد. وعندنا مغرفه تاع خميره. انا هنا ندير ونعطيكم المقادير، وما مطلبش الفيديوهات ما يجيوش طوال بزاف. والاخت هذيك اللي قالت لي يعني طولي في لي فيديو، والله الكونيكسيون شويه عيانه لهنا، ما نقدرش ندير فيديو كبير، بس ما يخطر ما يتيليشارجاليش. نقص شويه تاع التنين، يعني معلقه هكا تاع خميره، ونزيد لها وحده تاع السكر نفسها. وقلت لي ارفعي صوتك، والله يا حبيبتي صوتي واش نقول لك، هاد المره راني وليت نرفعه. كنت قبل يعني باش نقول لك صوتي كامل ما يتسمعش. ثاني ملعقه هكا ماشي معمره مليح سكر، نحركهم مليح كامل. ونشكركم على الفيديو الاخراني، يعني اللي تعليقاتكم الشابين، يعني صراحه الفيديو تاع عيد ميلاد زوجي، نشكركم بزاف على تعليقاتكم الشابين احباباتي. وبارطاجيو لي فيديو ثانيك، وما تنساوناش حباباتي بالاشتراكات، يعني الاشتراكات راهي شويه قليله. خلطها كيما هكا، نحطها تخمر، نغطيها ونعاود نحطها تخمر. من بعد ان شاء الله نرجع لكم. هنا من جهه عندي مقله هنا شعلت عليها وراهي قاعده تسخن. عندي هنا كميه تاع فيون داشي، عندي هنا حوالي يعني 40,000، قيس 40,000. وقطعت لها حبه بصل، ندير لها فلح وملح وفلفل كحل عفوا، وشويه تاع راس الحانوت. هنا نجيب مغرفه، نحط الفيون داشي تاعي هنا. حطولها حبه تاع بصل، ملح وفلفل كحل وشويه تاع راس الحانوت. هنا ونقصلها من النار ونخليهم كامل حتى يطيب لي الفيون داشي تاعي كما راكم تشوفوا. دوب البصله تاعي هنا. انا نخليكم على خير، نعاود نرجع لكم فيما بعد ان شاء الله. هنا بعد ما وجدت طلعت لي يعني العجينه تاعي، هنا راح نضيف لها كاس ونص تاع فرينه، نفس الكاس اللي عبرت به، كاس ونص تاع فرينه. ندير لها نص مغرفه لحظه، وشويه تاع ملح، ماشي بزاف يعني باش ما تجيناش مالحه، ونعجنوها. كاس ونص تاع فرينه. نلمها العجينه تاعي، من بعد ندلكها بالزيت. راح تبقى لنا عجينه هكا طريه شويه. كما راكم شفتوا هكا، ندير لها شويه زيت ونلمها عجينه عادي، ونغطيها ونخليها ترتاح. كما راكم تشوفوا درت لها شويه زيت يعني. كما هكا. هنا الزيت تاعنا راح يطريها يعني
كما راكم تشوفوا هكا معايا. انا نخليها ترتاح، نعاود نرجعها في الغيسيبيو تاعها ونخليها ترتاح لي، تزيد تعاود تطلع لي شويه ونعاود نجي نشكلها معاكم. هنا بعد ما خمرت لي العجينه هنا رشيتها بالفرينه مليح من تحتها باش ما تلصقليش برك ونحلها. عاونوها بشويه فرينه برك خاطر العجينه ماهيش يابسه باش تجينا خفيفه في الماكله ما يجوناش معجنين. هنا عندي الطابع اللي حبيتو نتوما، القيس اللي تحبوا. انا عندي هذا تاع الروبو راح نطلع به كيما هكا. هذا ماضي مليح يقصها لي مليحه. هذه العجينه كي تبقى لنا من هذول لايموها هاك ونغطيوها ونحطوها بجهه باش تخمر لنا مليح، تعاود تخمر باش ما تتعبناش في الخدمه. نزيد نرش شويه فرينه ان شاء الله راهي واضحه برك. نعاود نحلها. كيما هكا. هنا الفيونداشي تاعي كي كان قريب يطيب درت له شويه زيتون برك ماشي حاجه. ان شاء الله تكون واضحه برك. نديروا لها هكا فرماج. الحشو يعني نتوما واش راكم حابين تحشيوها به هكا. ندير شويه بيض داخل، وهنا قادرين البيض طيبوه مع الفيونداشي اللي ما يحبوش، بصح انا نحب نطيبوه هكا خير باش تجيني خفيفه. البيض يزيد يخففها. ان شاء الله راكم تشوفوا برك يا ربي تكون واضحه. كيما هكا ونجي ندير لها هكا اللي تحت نقلبها لفوقها. الطريقه هذه ونحطها في البلاطه تاعي. كيما هكا. هنا بعد ما كملت كامل البلاط تاعي هنا نغطس الفرشيطه في البيض ونحكم هكا. هذه يعني طريقه واحده اخرى باش يتحكم لنا مليح. هكا وندير لهم حبه تاع زيتون وندهنهم بالبيض كما راكم تشوفوا يعني هكا، ونخليهم يخمروا. انا هنا راني شعلت الفور تاعي، انا راح نحطهم مسامين للفور باش يعاودوا يخمروا لي ليه يعني نزرب فيهم. نكملهم كامل نوريهم لكم كي يطيبوا ان شاء الله. ها هما لي سوفلي تاعي بعد ما طابوا، شوفوا شحال جاو طريين يعني ما شاء الله عليهم، محشيين بالفيونداشي. انا نقسم لكم حبيبات تشوفوها. شوف كيفاش جات من الداخل، شوف شحال طريين ما شاء الله عليهم. نخليكم على خير، ما تنساوناش بلي جام وتعليقاتكم الشابين. سلام.